اهلا وسهلا الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو هذا باحوال جيده. بغيت نقول لكم في هذا الشورت هذا انني غادي نشارك معكم الوصفة اللي كنت déjà هضرت عليها في ال live اللي داز قبل، الوصفة ديال تساقط الشعر، ديال التونيه اللي كتكون عنده التونيه في الشعر، ديال القريعه ديال الشعر. راها خطيرة البنات، زوينة بزاف، هي ديال القصب ديال اللي كينوض في الماء. بزاف د البنات ما عرفوش الطريقة كيفاش غادي يحرقوه، منين غادي يجيبوه. la vidéo الجاي ان شاء الله غادي يكون على الاجابة على التساؤلات اللي جاتني في الواتساب، واللي عندها اي تساؤل تخلي لي في هاد التعاليق ديال هاد la vidéo هذا، غنجاوب عليهم كاملين. غنشارك معكم كيف منين غتجيبوا القصب، الطريقة باش غتحرقوا، الطريقة باش غتحضروا الوصفه، وكذلك الاهم من هذا الشيء كامل هو الطريقة باش غتطبقوها على الشعر. انتظروا الفيديو الجاي، باذن الله غادي يكون ورا هذا الفيديو هذا. ف خليتكم على.